فيتوريا وأول تعليق على تعاقد إمام عاشور مع الأهلي وعودة اللاعب من الاحتراف الوهمي. روي فيتوريا المدير الفني لمنتخب مصر، وفي أول تعليق له عقب تعاقد إمام عاشور مع الأهلي وعودة اللاعب من الاحتراف الوهمي والذي بدأ في يناير الماضي، روي فيتوريا أعرب عن حزنه على عودة إمام عاشور إلى الدوري المصري مجددا، وحزنه على أي لاعب يعود إلى صفوف الدوري المصري من الاحتراف. وأكد روي فيتوريا خلال تصريحاته أنه يريد في تشكيلة منتخب مصر 11 لاعب محترف، وعودة لاعب من الاحتراف شيء مؤسف خاصة بهذه السرعة التي عاد بها إمام عاشور، مشددا على أن مشوار الاحتراف مشوار صعب لأن الظروف في الخارج تكون صعبة، وهو ما يحاول الحديث دائما حوله مع اللاعبين خلال معسكرات المنتخب الوطني. وأضاف فيتوريا خلال تصريحاته: دائما ما أضرب المثل بمحمد صلاح نجم ليفربول والاستمرار في رحلته الاحترافية حتى أصبح أفضل لاعبي العالم، ولكن تبقى كلمة لأخبار الزمالك اليوم. الكلام ده لما يكون احتراف حقيقي مش كوبري. مع كامل الاحترام لفيتوريا، هو ما يعرفش حاجات كتير عننا في الكرة المصرية.